بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخي المسلم، لتكون عبادتك عبادة مقبولة تحرى في ذلك أمرين اثنين. الأمر الأول أن تكون هذه العبادة صالحة باطنا، بأن تكون خالصة لله عز وجل، لا تريد بها إلا وجه الله، لا تريد بها حظا من حظوظ نفسك ولا حظوظ دنياك، وإنما تريد بها رضاء ربك عز وجل لتنال بذلك النجاة عنده سبحانه وتعالى، فإن الله لا يقبل من الدين إلا ما كان خالصا له، ألا لله الدين الخالص. الأمر الآخر تكون هذه العبادة على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، موافقة لها في هيئتها وصفتها ووقتها وزمانها. ولذلك أيها الأحبة، من اختلفت عبادته أو اختل فيها أحد هذين الشرطين كانت هذه العبادة مردودة على صاحبها غير مقبولة. فالله عز وجل خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وحسن العمل أن يكون هذا العمل خالصا لله عز وجل، صوابا على سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ha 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 ha